السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في قناة ديالي، ونتمنى كلشي يكون بخير وعلى خير ان شاء الله. اليوم غنتعرفوا على طريقة اصلاح بورت يو اس بي للفلاش ميموري او يو اس بي الذي تتكسر معك في هذه الجهة مثل هذه. خصوصا اذا كانت من نوع الاو تي جي، قد تقوم بتركيبها في الهاتف من نوع تيب A، وتقوم بأخذ معلوماتك. وإن لم يكن لديك هذا التيب فإنك ستضطر إلى رميها أو مثل هكذا. ولكن الآن سنتعرف كيف إصلاحها ثم استيراد بياناتك الشخصية، ثم ذلك ولك واسع النظر أن تقوم برميها أو تستعملها مرة أخرى، ولكن ستكون كذلك معلوماتك في خطر. الآن سنرى كيف نقوم باستيراد معلومات شخصية. حتى أنا لدي معلومات شخصية في هذا اليو اس بي، سأقوم باستيرادها. كيف الطريقة ذلك؟ سنرى معا طريقة تركيب هذا الكابل يو اس بي، أو عن طريق الفيكساسيون بهذا. كذلك كان مسبقا كابل. سنقوم بالتعرف على الطريقة كيف نقوم بذلك. طريقة جدا سهلة، مع ذلك سأخذ بعض الوقت، وكذلك يجب التركيز. لنرى كيف الطريقة. هذا فهو كابل يو اس بي الذي تقوم بشحن به هاتفك. سأقوم هنا لدي مجموعة من الكابلات. سأعطيكم مثال. تظهر عفوا. مثلا هذا كابل شاحن الهاتف. ستقوم بتقطيع جزء من هذا الكابل لكي تحصل على هذا مثل هذا، قد 5 سنتيمتر أو 5 سنتيمتر أو 4 سنتيمتر، لكي يتوافق مع الشكل والجمالية، وكذلك مع فئة السوداء. والمرجع أن يكون من نوع جيدة لكي يكون نقل البيانات أسرع. أو مثل هذه كذلك كان كابل قمت بتقطيعه، ولكن وجدته على هذا الشكل. فهذا كابلان صالحان. ثم سأقوم بعمل تكست لنتأكد فإنه موصل للمعلومات، أو يوجد به لا يوجد أي تكسير أو أي شيء بهذا الكابل. سأقوم قبل ذلك بإزالة هذه القشرة العازلة. أقوم بالتقطيع. انظر، حصلنا على 4 أسلاك. حصلنا على 4 أسلاك أخضر، ثم أسود، كذلك أبيض وأحمر. هناك 4 أسلاك. كذلك في هذه يوجد 4 أسلاك نفس اللون، أسود، أخضر، أبيض، أحمر. أزيل اللون الأسود، لكن نعرفون بأن هذه الجهة اللون أسود مثل هذه. يفضل أن يستعمل هذا ولا هذا، فهم نفس الخاصية.
وإذا تم تركيب هذا فهي زي جمالية حقاش سنقوم بتركيب ذلك بشكل احترافي. ولكن قد أنتم المشاهدين قد لن تجد مثل هذه، قد سيكون لديك متوفر فقط كاب. سنعمل على الكاب ثم من بعد سنقوم بالعمل على مثل هذه. نقوم بإزالة كذلك هذه الشرايح هكذا. سنقوم بمعرفة الآن كل خاصية كل الألوان التي تتواجد بهذا الكابل. مثلا اللون الأسود الفيل نوار فهو متعلق بلاماس أو لاماس زيرو، هو اللون الأخضر أو فيل نوار كرين فهو متعلق بداتا بلس أي نقل المعلومات الداخلية. وكذلك اللون الأبيض فهو متعلق كذلك بالداتا موان، اللون بلون ولا وايت. كذلك اللون الأحمر متعلق أو بالفولت أي سعة الفولتية في 5 فولت بلس 5 فولت. في الرونج ولا ريد هكذا. مثل سنقوم بالعمل في الورقة لكي يتيح للجميع معرفة ذلك. لدينا اللون الأسود سأقوم بكتابة اللون باللون الأزرق. أسود أو نوار ومتعلق بالماس ماس 0 فولت أو كذلك ما يسمى بالسلك الأرضي. اللون الأخضر سأقوم باللون الأخضر. فيغ فهو الداتا بلس. كذلك اللون الأبيض بلانش بلانك فهو كذلك للداتا موان. كذلك اللون الأحمر روج فهو سعته 5 فولت للتغذية. هذه هي الشيمة للأسلاك. كذلك مثل هذه نفس الشيء، أحمر أبيض أخضر أسود. نلاحظ بأن الألوان تكون هكذا. هذه واجهة المنفذ USB. نلاحظ هنا
هذه القطع البلاستيكية هي التي يوضع عليها الأسلاك، أو هذه قطع نحاسية اللي مرتبطة بالأسلاك على حسب كل قطعة واللون ديالها. إذا قمنا بقلب هذه القطعة نجد على هذا الشكل، أي الأحمر هنا، هنا الأبيض، هنا الأخضر، هنا الأسود. هذا هو الترتيب، كل شيء في الصورة أو في الفيديو مبين. الآن سنقوم بفتح USB، USB التي تمت ضياعها من طرفي. أعتذر. سأقوم بفتحها. هذا هو شكلها من الداخل. انظر. فمن فت بورت أوتيجي، بورت أوتوجي للهاتف فهو لازال شغال. سنقوم بتشريب أو تركيب هذا الكابل هنا لكي نقوم باستيراد المعلومات الشخصية. لذلك سنقوم بمعرفة تموضع USB، هل تكون هكذا أم هكذا، أم الألوان، أي كل مكان واللون. أين هو اللون الأحمر، أين اللون هو الأبيض، أين هو كذلك أين الملف. سنقوم بتركيب هذا الكابل USB على فلاشة USB. سنقوم الآن بمعرفة كل منفذ ومكانه. بالنسبة لدي مسبقا فلاشة نفسها، نفس الموديل، نفس النوعية. سأقوم بفتحها لكي نرى تركيب التموضع أو تموضع كابل USB، هل بهذه الطريقة أم بهذه الطريقة، على حسب المكان أو البوزيسيون ديال الألوان أو ديال الفيل الأسلاك. سأقوم بفتحها. سنقوم بفتح ديال الفلاشة. أعتذر. هي مثلها تماما، نفس النوعية. هكذا نريد الآن معرفة مكان تموضع كل سلك. نرى هنا القطع البلاستيكية من تحت والفوق. نجد تموضع الأسلاك مثل هكذا، تموضعها مثل هكذا. إذن ستكون، أو نقوم بمعرفة كاين شكل مبسط مثل هكذا تموضعها. أعتذر. مثل هكذا. إذن اللون الأحمر هنا، اللون الأحمر هنا، يليه اللون الأبيض، يليه ثم اللون الأخضر، ثم اللون الأسود. اللون الأسود هو اللي في هذا الطرف هكذا. إذن سنقوم الآن بعمل الشيمة توضيحية لكي يكون الأمر بسيط. نفترض هذه هي القطعة الفلاشة USB. هنا يوجد التخزين كما مبين في الفلاشات. هنا نجد
اللحام الأول، الثاني، الثالث، الرابع. وهنا كذلك منطقة اللحامين، هذا فقط من أجل تثبيت القطعة الحديدية كما نجد هنا. نأتي إلى هنا، نضع السلك الذي لدينا كذا، نضع هكذا كما مبين هنا. هنا كذا، سنضع كما في السلك، كما في الفلاشة التي متوفرة لدينا. نركز على البلاستيكة التي يوجد عليها الأسلاك، نضعها من الأسفل كذا. هذه هي بلاستيك، المنطقة التي تتوفر على البلاستيك التي من الأسفل. ثم هنا أسلاك، لدينا أسلاك. ثم نأتي بهذه التي قمنا بفكها سابقا، نضعها على هذا الشكل. انظر هنا في الطرف اللون الأحمر، هنا في الطرف اللون الأحمر، أي سلك من هنا سيكون اللون أحمر. نجد هنا يلي اللون الأحمر اللون الأبيض، نقوم بقلبها هكذا. اللون الأحمر يليه اللون الأبيض، سنقوم بالتعليم باللون الأزرق. اللون الأبيض يليه اللون الأخضر، إذا قمنا بقلبها اللون الأخضر. هنا اللون الأخضر، اللون الأخضر. وأخيرا آخر طرف، هو اللون الأسود، يكون هنا اللون الأسود. أعتذر، اللون الأسود. سأقوم بعمل قلم الرصاص، هو اللون الأسود بهذه الطريقة. إذا هنا سنقوم بعمل السلك الأحمر، هنا السلك الأبيض، هنا السلك أو الفيل الأخضر، هنا الفيل أو السلك الأسود. هذه طريقة اللحام. هكذا سنقوم باللحام على كارت ميموري أو الفلاشة أو كارت مير حاملة لهذه الفلاشة. سنقوم الآن بتجهيز المكواة أو لكي نقوم أعتذر اللغة العربية، لكي نقوم باللحام على الفلاشة من أجل لحام الأسلاك الكابل يو اس بي. لما نقوم بعمل اللحام يجب التأكد بأن هذا الكابل أو هذا الكابل يو اس بي شغالين يوصل الكهرباء من طرف أسلاكه إلى هذا الجانب. نستعمل أمبومتر كي نتأكد. طريقة نقوم
نعطيها المتر. لكي نتأكد إخواني بأن هذا الكابل شغال موصل للكهرباء من طرف الأسلاك، نقوم بفحصه بواسطة جهاز الأمبيرومتر. نبدأ الآن نضع هذا الفلاش أو النقطة التي به نقطة على الصون أو إشارة على حسب كل أمبيرمتر وماذا يوجد فيه. نقوم بوضع السلك الموجب هنا، سواء كان الموجب أو السالب، فقط نقوم بفحص نحن التيار هل يمر بهذا السلك أو لا، أو به تيار كما نقول. ثم كما قلنا بأن القطعة البيضاء من الأسفل، البلاستيكية البيضاء من الأسفل، وقد تكون عندك سوداء أو بيضاء أو حمراء أو زرقاء، فالمضمون فهي قطعة من الأسفل. كما قلنا هي من الأسفل على حسب الشيمة التي قمنا برسم أو الخطط التي قمنا برسمها، فإن اللون الأبيض اللون الأحمر للسلك سيكون من هذه الجهة، فإنه هنا نقوم بتثبيتها بإصبعنا، ونقوم الآن بفحص اللون الأحمر. نلاحظ هناك أسلاك داخلية، سنقوم بوضع هنا نلاحظ ظهور إشارة بأن السلك الأحمر موصل. نقوم بفحص السلك الأبيض، يليه السلك الأبيض حتى هو موصل، ثم يليه السلك الأخضر، فإنه السلك الأخضر هو هذا حتى هو موصل، ثم يليه السلك الأسود. السلك الأسود هو آخر طرف، إنه موصل كذلك. إذا شغل معنا هذا الكابل، ونقوم بتلحيمه على الفلاش ميموري. إذا السلك أحمر، ثم أبيض، ثم الأخضر، ثم الأسود. السلك الأحمر، ثم الأبيض، ثم الأخضر، ثم الأسود. وتلحيم السلك الأحمر، ثم السلك الأبيض،
ثم السلك الأخضر، سأقوم بالتلحيم ثم السلك الأخضر، رغم صعوبة التلحيم لأن كل شيء دقيق. وأخيرا السلك الأسود. قمنا بالتلحيم. تلحيم إزالة أسلاك قطعة القماش. أخيرا قمنا بالتلحيمها. الآن سنقوم بسياج أو نقوم بعمل تيست على الحاسوب هل تعمل بالفعل أو لا. لدي مأخذ يأتي من مدخل USB للحاسوب. أعتذر عن التصوير. الحاسوب هناك لا يوجد أي شيء كونكتي معي، فقط ديكستير دي كذلك ديكستير السي. نقوم بوصل الفلاشة. أنتم إخواني هيا تقرأت معنا. هي هذه USB A. لكي نتأكد سأقوم بفصل. انظر، سأقوم بإعادة تركيب. ننتظر لحظة. لقد تم القراءة. أخيرا قمت باسترجاع معلوماتي الشخصية التي ضاعت مني أكثر من شهر بطريقة جد سهلة بدون غش. انظر، الآن بعدما رأينا بكيفية طريقة اللحام وطريقة عمل كابل يو اس بي أو تثبيته في الفلاشة يو اس بي وكذلك مع اللحامة، وانظر هي لقد اشتغلت معنا. سنقوم الآن بعمل لصاق على اللحام من أجل عدم إتلاف اللحامة وأجل جمالية الفلاشة. سأقوم الآن، أعتذر، سأقوم بتوقيف الفيديو من أجل إتمام مرحلة المواليد. سنقوم الآن بعمل حماية لهذا التلحيم بواسطة الغراء. سنقوم الآن بعمل ديكونكت. نأتي بالغراء الذي كنت أعمل عليه بواسطة المسدس الغرائي. سأقوم بوضع الغراء في منطقة التلحيم.
بهذا الشكل. نتركها تجف. انظر، نتركها تجف. هي في النهاية بعد وضع الغراء وكذلك التركيب، هذا هو الشكل النهائي الذي أخذته اليو اس بي. شكل جميل. بدون زينة، سأعذره باحتياط. وتحياتي للجميع، أتمنى أن يستفيد الجميع من هذا الشرح.